السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زبائن الكرام، ما شاء الله وصل الزين يا جماعة، وصل الزين. هذا الشراب اللبان منعش، وإيش يقول لك؟ ماء اللبان للشرب يا جماعة، غني عن التعريف. الكل يعرف فوائد اللبان وفوائده حقيقة. يعني من ضمن فوائد اللبان يعني يمتلك خصائص مضادة للالتهابات، أيضا عندك يقوي المناعة اللي يريد ولده أو طفله، أو مثلا رجل كبير عنده ضعف في المناعة، هذا أيضا يقوي في المناعة في اللبان. أيضا عندك يساعد والعياذ بالله من مرض السرطان، يساعد أيضا في علاج، وأيضا يحسن من صحة الجلد والبشرة، مفيد حال البشرة، وأيضا تحسين الجهاز الهضمي. وعندك أيضا المهم يحسن من جهاز التنفس اللي عنده مثلا ضيق في الربو، لا شبه أو أي شيء حاجة عنده ضيقة في النفس، هذا ممتاز. طبعا هذا لبان حوجري يا جماعة، هذا لبان حوجري، شوفه لبان حوجري، وطبعا من أيدي عمانية، هذا صنع عماني. بارك الله فيكم، يسر الله حالكم. هذه الحبة على نص ريال فقط، وبالجملة إن شاء الله راح يكون على 4 ريالات و200. جزاكم الله خير، أحسنتم.